ازيكم يا بنات عاملين ايه؟ في بنوتة بتقولي انا بعمل كل حاجة لجوزي بس هو ولا كأنه شايف حاجة. ايه الحل؟ بصي، في نوع من الستات بيكون عندها قلب كبير، بتحب من قلبها وتهتم وتراعي وتحاول تبسط اللي قدامها بكل الطرق. بس فجأة بتلاقي نفسها بتسأل هو انا لوحدي؟ هو شايف اللي بعمله؟ طب ليه ما حسسنيش ان انا ليا قيمة؟ المشكلة هنا مش إنك غلط، المشكلة إنك نسيتي نفسك شوية وسط دوشة الحب والعطاء. هقولك على الحل. افهمي نفسك الأول، حسيتي بإيه؟ بوجع ولا خذلان؟ حطي المشاعر دي قدامك عشان تعرفي انتي محتاجة ايه أصلا. اتكلمي بصراحة من غير هجوم، قوليله أنا حاسة إني مقصرة مع نفسي علشانك، بس انت مش شايف ده وده بيوجعني. ما تفضليش تدي وانتي من جوه بتنزفي. الحب مش تضحية طول الوقت، لازم تبني كمان لنفسك مساحة أمان وطاقة وحدود، لأن ساعات لما احنا منقدرش نفسنا كفاية اللي قدامنا كمان بيتعامل على الأساس ده. خدي خطوة لورا مش انسحاب، بس عشان ترتبي أولوياتك. مش معنى انك حبيتي تبقي مش موجودة في حياتك، لا، ارجعي لنفسك شوفي انت عايزة ايه. وقتها اللي قدامك هيصحى وياخد باله، يا إما ربنا هيعوضك بالأحسن منه. واعملي حاجة لنفسك كل يوم حتى لو بسيطة، كوباية قهوة تحبيها، وقت لنفسك، البسي حاجة بتحبيها، اتفرجي على فيلم. ده بيزود طاقتك ويخليكي مش مستنية المقابل من حد. سيبيه يحس بالفراغ شوية، قللي الاهتمام بس بهدوء، من غير زعل ولا عتاب، كأنك بتقولي أنا كمان ليا نفسي أرتاح. ساعتها هو هيحس بقيمتك، هيبين على حقيقته. ما تفضليش تقولي أنا عملت كذا وعملت كذا، خلي أفعالك تتكلم. ولو ما قدرش ده مش ذنبك، شوفي هو يستحق أصلا ولا لأ. لو هو طول الوقت بياخد وما بيديكيش أي نوع من التقدير أو الدعم أو حتى كلمة حلوة، قولي لنفسك أنا ليا قيمة ومش هكمل في حاجة تستنزفني. اقطعي توقعاتك بالتدريج، كل ما تتوقعي أقل كل ما قلبك يرتاح. ما تستنيش رد فعل، استني راحة لنفسك. ابني لنفسك حياة من غيره، زي صحاب، شغل، هدف، حاجة بتحبيها. وقتها هتلاقي إن اللي بيعتمد على اهتمامك بس بيقع من حساباتك لوحده. خلي علاقتك بربنا أقوى من أي حد، لأنه الوحيد اللي كل ما تديله يردلك أضعاف، وكل ما تحس بالوجع تروحيله هتلاقي نفسك بتهدي وتلاقي الإجابة.